السلام عليكم غاليتي، واش راكم؟ معكم ان شاء الله كما تكونوا ملاح. البنات، اليوم جبت لكم واحد الصابلي بواحد الكريمة البنات، قنبلة قنبلة في البنه. نتمنى تجربوا هذا الصابلي بهذه الكريمه. وجبت لكم واحد الصابلي بزاف بنين، يخرج هايل البنات. هاوليك والشكل تاعو راقي جدا كما راكم تشوفون. نبداو بسم الله في المقادير. هنا ما تنساوش البنات، صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم. هنا عندي paquet margarine تاع 500 غرام. انا toujours نستعمل مارغرين ماني، مانيش ندير في publicité، بصح الله غالب نحبها la marque ماني، نستعملها في المارغرين. هنا ندير زوج كيسان sucre glace ماشي معمرين، ناقصين اصبع. نحاولوا toujours نقصوا في الحلاوه. هي normalement الوصفة بكاس sucre glace، انا toujours نقص. والبيض نسحقوا 4 صفر وحبه كامله. ولا درتي 250 غرام، ديري 250 غرام مارغرين مع كاس ناقص اصبع تاع سكر ناعم، وديري 3 صفار بيض هكذا البنات. هكا درت صفار بيض قلت لكم، وندير حبه كاملة، ومن بعد نحكم نخلط بال batteur. اللي تحب تخلط بال fouet ما كاين حتى مشكل، انا شفتها ما كاين حتى différence. تخلطي بال fouet ولا تخلطي هكذاك عادي ولا تخلطي بال batteur، ما زعما تخرج نفس النتيجة برك. ولفنا نخلطو هكذا بال batteur. تخلطيها بال batteur، ديري هكذا حتى يتبدل اللون تاع الخليط، نحبسو. ومن بعد البنات هنا درت الزيت. الزيت يوليكم الصابلي بزاف بزاف بنين البنات ويضاعف لكم الكميه. درت 5 زيت وتخرج هذيك la pâte تاع الصابلي تخرج بزاف هايله. درت 5 زيت هكذا وخلطت. كي ديروا الزيت خلطوا bien. ومن بعد البنات هنا ديروا اضافه اللي تحبوها، تحبوا كاوكاو، لوز، جوز، بندق، واش تحبوه، محمص هكذا ومطحون. انا درت 4 ملاعق جوز البنات، وانتم ديروا كيما قلت لكم واش تحبوا. درت هنايا كاكاو كيما كنتو تشوفوا، درت 4 ملاعق كاكاو، 4 ملاعق كاكاو la vanille. ونديرو البنات خميره كيميائيه. خميره كيميائية ما تكثروش، ديروا ملعقة صغيرة كامل هذيك تاع قهوة كحلة café noir، ديروا ملعقة فقط، ما تكثروش خميره كيميائيه. خميره كيميائية هي اللي تخسر لكم الشكل تاع الصابلي. درت زوج كيسان مايزينا ناقصين اصبع هكذا كيما كنتو تشوفوا، مايزينا باش تجيكم الصابلي يجيكم خفيف. ومن بعد تخلطوا البنات هكذا، انا نخلط هكذا ب spatula. ومن بعد ديروا الفرينة نضموا بها العجينة حتى تولي لكم عجينه طرية. عبالكم الفرينة، كل فرينه وكيفاش، ما نقدرش نقول لكم شحال تدي لكم فرينه، parce que كاينه فرينه تشرب، كاين فرينه لا لا. يسمى نتوما حتى تولي لكم عجينه طرية، ما تيبسوش العجينة parce que déjà الكاكاو يبس العجينه. ردوا بالكم في هذه المرحلة. اونكا والعجينه ديالكم يبست لكم كي درتوا لها الفرينة، حكموا ملعقة مارغرين عاودوا ديروها في العجينة حتى تولي لكم طرية. هذا مكان هكذا تسقم لكم العجينه، ما كان حتى مشكل. كنت نشفوا العجينة تسقموها normal عادي جدا. هاي ليك العجينة حتى تولات لي هكذا طرية، حبست. هاي ليك. من بعد دركا درتها فوق papier cuisson وراني نفتح فيها، ولا ديروا فوق كيس بلاستيكي هكذا. ومن بعد تفتحوها هكذا، ما تفتحوها رقيقه بزاف، ما تفتحوها خشينه بزاف. ودوك كي نفتحها نوريكم السمك ديالها كيفاش يكون، وتشكلوها كيما تحبوا. كيما انا شكلت شكل ovale، نتوما شكلوا واش راكم حابين، تحبوا ovale، قلب، مدور، واش راكم حابين البنات، ديروا الشكل ديالكم. فتحتها هكذا ودوك نطبعها. هاوليك الطابع، كيما هذا الطابع. هذا الطابع يخرج لكم بزاف حبات، قادر يخرج لكم حتى كيما قلت لكم 65 حبه، يخرج لكم كمية كبيرة هذا الطابع، وتجيكم حبه متحوفه وشابه هكذا مع الشوكولا وكامل الحبة تكبر. وتحطوهم في الصينية. انا البنات والله العظيم كي حطيت لكم الصابلي في الشوكولا ما بيش الفيديو وين راه، تبحر لي، تسوبريمالي، والله ماني عارفه، ما لقيتوش. L'essentiel ومن بعد طيبوهم على درجه حرارة 180 درجه. كي تشوفوهم حمروا لكم من تحت نحيهم، ما تحمروهمش بزاف وما تخلوهمش هكذاك خضوره، طيبوهم محمرين. دوك نوريكم كيفاش طيبتهم. كيما قلت لكم تحطوهم في الصينية، درجه الفرن يكون مشعول على درجه حرارة 180 درجه، وطيبوا بالعقل. هاملك الصابلي ديالنا. دوك نبدا نطيبو ونحطو، نبداو نخدمو في الكريمة. هنا في الكريمة واش نسحقو؟ هنا عندي 100 غرام شوكولا مع 80 غرام مارغرين مع 250 غرام شوكولا للطلي بيضاء. تحبوا بيضاء تحبوا شوكولا سوداء، شوكولا بالحليب. لا درتو شوكولا بالحليب ديروا شوكولا، ديروا ما ديروش شوكولا بيضاء، ديروا شوكولا بالحليب هكذا. يسمى chocolat à tartiner، تخيروا يا blanc يا chocolat noir، وانتم خيروا تقدروا زعما ديروها بال chocolat blanc بال chocolat noir. هنا كيما قلت لكم انا هذا الكاناش واش درت فيه، قلت لكم 100 غرام شوكولا مع 80 غرام مارغرين، ذوبتهم في ال micro-ondes ودرتهم هكذا في ال récipient. ومن بعد تزيدوا لهم هنايا 250 غرام chocolat à tartiner، تخيروا يا هكذا بيضاء ولا شوكولا عادية، شوكولا بالحليب هكذا. ومن بعد تخلطوهم bien وتخلوهم يباتوا، ولا ديروهم في الليل خدموا بهم غدو من ذاك. بتحبي تسرعي العملية ديريه في المجمد واحد الساعة يكون اوجد لك، لو حبيتي زعما تسرعي في العملية باش يجمد لك بالخف. ما تخلطيهم هكذا ب un fouet كيما راكم تشوفوا، تخلطيهم هكذا bien. ومن بعد ديري film alimentaire ولا ديري un كيس هكذا en contact مع الكريمة وخليها تريح. كما قلت لكم انا درتها في الليل، خدمت بها غدوه من ذاك، كنت déjà طيبت الصابلي وكامل غدوه من ذاك باش كملت هكذا. حطوها هكذا en contact وخليها تبات. شوفوا كي باتت لي البنات، كي راهي شدت روحها وجمدت. هاي ليك دوكا ديروا لها هكذا بالملعقه. تحبي تخدميها غاناج تشبحي بها من فوق des rosaces، خدمي بها بهذا الشكل. تقدري ثاني تحشي بها حتى les tartes d'anniversaire. تحبي ديريها كريمة طلعيها بال batteur كيما درت انا. فهمتوا البنات؟ هاكا طلعوها هكذا بال batteur، نطلعها هكذا بال batteur حتى يتبدل اللون ديالها ونحشي بها الصابلي ديالي. هنا عندي جوز، عندي caprice، وعندي الكريمة اللي خدمتها معاكم ودرتها في هكذا une poche. شوفوا لي الصابلي كيفاش طيبتو هكذا حميمر كما راكم تشوفوا. ومن بعد la poche هي تساعدكم في الخدمة. تحط نتوما كي تكون عندكم كمية كبيرة ديروهم هكذا في الصينية وبداو تخدموا، حطوهم كامل هكذا ومن بعد ديروا لهم الكريمة، ديروا لهم الحش، ومن بعد تبداو تحطوا حبه فوق حبه هكذا. انا كي نخدم هكذا لا كي ندير الكريمة فوق الصابلي وانا نكون نصور ال position ما تساعدنيش، ما يخرجوش كاع كامل حبات شابين كيما نخدم هكذا à l'aise فوق طابله وكامل. هناك شغل الكاميرا ما بلاصة تاعها عيانه تعيني في الخدمة. ومن بعد هنا درت ال caprice، وهنايا نسيت ما درت الجوز، ومن بعد نحيتهم وعاود درت الجوز هكذا في الوسط. تحبوا جوز تحبوا noisettes كيما تحبوا، نسيتو كامل تفكرتو درتو هكذا في الوسط. تحبوا تخلوها هكذاك خلوها هكذاك، الاختيار يقعد ليكم. بصح بالمكسرات تجي بزاف بنينه. Même ال caprice مع قلت لكم ال caprice مع الصابلي ومع هذه الكريمة تخرج بزاف بنينه. وفي هذه المرحلة لازم ديروا هذه المرحلة، هذه اهم مرحلة، وانا هذه المرحلة اللي نكرهها وتعيي في الخدمة. لازم تقموا كامل هذه الكريمة، لازم تكون متساوية كامل من الجهات باش كي نقلاصوا الحبة تبان مفينيه. وفين حاجة واحدة اخرى لازم ما تنساوهاش، لازم ديروهم يبردوا في الثلاجة قبل ما تقلاسيوهم، parce que كون ما يبردوش كي نقلاسيوهم ما يساعدوناش في الخدمة. وهنايا الشوكولا، انا ذوبت شوكولا، استعملت شوكولا دادا، ذوبت 500 غرام شوكولا، درت لهم في كل 100 غرام شوكولا درت لها ملعقتين زيت. انا في البرد ندير ملعقتين زيت، كي تكون سخانه ندير غير ملعقة. انا خدمتهم هذا الصابلي كان البرد، c'est pour ça لي سما في 500 غرام درت 10 ملاعق زيت، ولا كنتو في السخانه ديروا ملعقة فقط. من بعد تكلاسيوهم كيفاش شفتوني كلاسيتهم، تخليهم ينشفوا، ومن بعد نديرو هنايا الديكور ديالنا. انا خيرت هذا الطابع اللي نخدم به الكعكات كامل. هذا جبت عجينه ال gomme pâte، لونتها بالملون البني، راهي تتباع عجينه ال gomme pâte ملونة بالملون البني. تخلطوا معاها عجينه البيضاء وتخرجوا la couleur اللي راكم حابينها. ومن بعد درتها هكذا في ال moule كيما شفتوني. ومن بعد تخرجوا تخدموا كامل نتوما كي تكلاسيو الحبات وكامل، ولا خدموا الديكور من قبل باش تجيكم الخدمة سهله. ومن بعد ديروا لهم هكذا ال brillant في هذوك الاغصان ديال الورده. Par exemple زعما هذو راهم ورود وهنايا اغصان. حنا في هذو الاغصان نديرو هذا ال brillant. حنا استعملت brillant gold poudre، درت معاه ال liquide ديالو، خلطهم مع بعض وراني نبري فيهم هكذا. وفي الوسط ديرو بال cure-dent، في وسط الحبة ديرو بال cure-dent. هذا مكان. ومن بعد تلصقوهم البنات، تلصقوا بالشوكولا. الشوكولا اللي بقات لكم ديروا هكذا في ال pinceau ولصقوا هكذا. انا لصقت هكذا بالشوكولا، كانت عندي mélange تاع chocolat blanc ودرت دايرة معاها شوية chocolat noir، قالت لي من واحد الصابلي، لصقت بها كيما راكم تشوفوا. ديروا لصقوا باش يلصق لكم الحبه، لازم ديروا شوكولا وما تلصقوا كامل الحبات ديالكم. هذا هو الشكل الاخير تاع الصابلي ديالنا، خرج ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم parce que بزاف بنين. Même هذه الكريمة كي ياكلوها عندك كي كامل يسقسوك على نوع الكريمة اللي درتيها. البنات، لا عجبكم الفيديو ما تنسونيش commentaire شباب كيما نتوما و like للفيديو، اشتراك في القناه، والسلام عليكم في الوصفة القادمة ان شاء الله. سلام.